السلام عليكم ورحمة الله الشباب، معكم مول كاسكيطه، ولكن هذه المرة ماشي مول كاسكيطه، محمد السكاكي. بلا شك البارح صيفطوا لي رسائل كثيرة وصيفطوا لي des commentaires، تعاليق ديالكم اللي كطالبوني بها باش نرد على قبله الرباط. كلشي شاف هذيك القبلة الفاضحه، كلشي شاف رده امين البارودي، وانا جيت بدوري اليوم باش نرد عليها بطبيعة الحال، ماشي بالحالة العادية ديالي، الطريقة ديال مول كاسكيطه. نخليكم مع هذا الفيديو ونرجع لكم الهضرة من بعد. مشوش بعيد. الزلاط غنجبدو ليهم بالرهوط ليهم. واش ندبهوك ولا ندبهوك ولا نديرهوك؟ ها عا كل نيبه طالعين لينا بمصيبة في هذا المغرب، وجهك داير بحال الصانديله، عامل لقيتي ما يدار، حقه ما حقه، جامع رباعي ديال الزافريه، يلا توالت البرلمان نتباوسو وتبوسك عقرب السباعيه ان شاء الله لا تقرزك ما بين العينين، لا تيلا داك الحمرش اللي سير يبوس فيك فمو خانز بحال زبالة ميريكان، عاد راسك طفرتي. انا بغيت نعرف فين ما كان شي حاجة ديال البلاوات وشي حاجة ديال المسخ فيها. انا تعراو هذوك البعلوكات فرنسا تعريتي معاهم، انا هادو بركو يتباوسوا تيتباوسي، تي ما تعرفيش ديري شي حاجة ديال المصلحة. دوي مثل المقرد يا الشيطه الاخرى مسوس الضفران، فمك زرق بحال المرفق او جاي تباوسي، ما زينة الزين. نقسم بالله كون جيتيني انا نشد باباك نعرق لك عصا ترد لك ظهرك رطب من كرشك، ها وكاك راسك واقف تقولي جايب اخبار الموت، قضيتيها طفرتي درك. انا اللي ضرتني في راسي، علاش هادو ملي ناضو داروا فيديو كالو العصا، والاخرين ملي داروا فيديو يتباوسوا كلشي بقى يتفرج فيهم. حتى هاد القضية ولات كل نيبه بين لينا. المغرب راه وصلت جد بابا العظم، ولا داير بحال شي تلفازه خاسرة لا télécommande لا مقادي لا الحجر. Regardez sans commentaire. انا بغيت نعرف هذوك 39 وزير ما فيهم شي وزير ديال الداخلية اللي بحال يشد باباهم هادو يزج بيهم في السجن. حنا كنشدو السكيري الا لقيناه شارف في الزنقة كنعطيو 48 ساعة، وهادو اللي كيتباوسوا في الزنقة وامام البرلمان شحال خاصنا نعطيهم من ساعة؟ 102 3000 ساعة. راه اللهم هذا منكر. وانا من هذا المنبر كناشد السلطات العمومية والسلطات الداخلية على راسهم المقدم والشيخ يلقيو لينا القبض على هذا الرهوط، راهم شاحوا الفساد والفاحشه في الدنيا. الشرديمه ديال الرعاوين فين ما كان شي حد مكبوت وشي حد عنده شي غريزة جنسية يجي يبردها في المغرب. الله يمسخكم، انا ساخط عليكم قد ما يصبت وصحيت، قلقتوني الله ينعل جدودكم. كنتمنى من عند الله بان الفيديو يكون عجبكم بالطريقة ديال مول الكاسكيطه. هاد الحالة اللي حزات في نفسنا بزاف، وحتى انايا قررت نتضامن ببوسه، ولكن ماشي غادي نبوس شي وحده في الزنقة ولا لا، حاشا ولله. قررت نتضامن ببوسه، هي نبوس كتاب الله. بغيت كل واحد يشوف هذا الفيديو يتضامن معايا حتى انايا ونهزو كاملين كتاب الله ونبوسوه، فما كاينش ما احسن من كتاب الله. الا عجبتك الفكرة ما تنساش تبارطاجيها وتوصل الرسالة لغيرك، وتابوناو عندنا في la chaîne اللي هي فلان فرتلان، ولا الصفحة الرسمية ديالنا www.facebook/mol.الكاسكيطه. السلام عليكم ورحمة الله.